عسلامة، كالعادة هبط فيديو جديدة اليوم على اليوتيوب. ما تنساش تعمل لايك وتفعل الجرس باش يهبطلك جديد كل يوم. السلام عليكم. يقعد بالله، كيفاش يقعد الانسان؟ فسر لي ياي، ما غير ما تسبني، كيفاش نقعد؟ كان زبي وانت لابس classe تقول ماشي تكور. سما لابس classe تقول ماشي تكور، شنو ال classe اللي لابسها هذوما؟ مش عمر classe فوق السروال. هكاك هو يقعد تقعد كم بيه ديما كان. انت لابس classe مشمرها ماك ال classe تقول ماشي تكور، شي يضحك. ترى عينيك كان. توا تحكي معايا كي ما تخافش مني نطلع حاجة كبيرة، شخصية معروفة، نطلع رئيس دولة ولا نطلع بوليس ولا زبي. شنو ما تحقرش رجال، ها؟ ما تحقرنيش. لا نحكي لك لا. شبيك تقلد فيا تو انت؟ ها؟ شبيك تقلد فيا هكا؟ انا نحكي هكاكا؟ بس هيك شنو احوالك؟ لاباس؟ اكبس روحك، اكبس روحك شوي، اكبس روحك. لا عينيك هاك بلا راسك. عشان ناكلوا شوية. كان شوية هريسة، خلينا نشوفوا هريسة حلوة. كان تو كان يسب فيا وشي كما عندي. زعما الطعم هو. شو هذا؟ زرير زرير. زيد طلع، زيد طلع، هاي نزيدك. زيدني بغلبة أخرى. تحب الحاجة حلوة والله. زرير هذا يا دي، مو زرير هذايا، هريسة، هريسة حلوة. طلع علاقة بالأناقة. أنت ما تعرفش تفرق بين الماكلة. يا ناري عليك، يا ناري على العياري، يا ناري على العياري والجميل ناري. ها؟ ها؟ مخلوط. نوكل فيك في ماكلة حلوة تغشني. لا تغش. إي ما يغشى ولا؟ لا مش غشة. دز في برويطة؟ دزيتني، دزيت البرويطة ولا شنو؟ شنو الأحوال؟ لاباس؟ الحمد لله. أي يا عم الله. شنو قالك؟ شنو قالك؟ شنو قالك؟ ما نعرفش تخافي، ما نعرفش. ياك تعملوا يا من الله ولا شنو؟ يعني كنت هو. هو سب لك امك، هو. انا سبت امه. يدي منطق، يدي منطق بالهريسه يا زلمه. يا ليه؟ يا ليه؟ يا ليه انا دين امك؟ تحسسني الحبس. ايه؟ تحسسني الحبس يا تخابه. اضرب اضربوا مختر. تحسسني الحبس يا تخابه. ها؟ امان تعال تكذب. نقول لك انا يا حاج عندي مشكلة، كان احكي لك تعرف كيفاش؟ انا جاي باش نحكي لك حكايتي. انا عندي المرض في دمي، الكذب في دمي، الكذب في دمي. نكذب على عبيد ياسر ونعم. تكذب ياسر. اي ما فيك. تي لحظة يا حاج، ايوه تي انا جاي نفرغ لك في قلبي تضربني، نحبك تداويني. اهلا وسهلا، شنو الاحوال؟ شنو يا اخويا؟ ربي يعينك ربي يعينك. يا حاج انا جاي نفرغ لك في قلبي يا ودي، انا كذاب كبير ونعمل sabotage برشا للعباد. نحكي لك شو عملت كان هاريكا. ايه بابا مشيت شكيت بيه للمركز، قلت لهم نبيع في النفه البيضاء. بابا زوالي دوب ودوب روحه. والله لازمني نكوفري بداية زوز، ربي يستر. اكيك مرض سبحان الله، نبدا قاعد الشيطان يلعب لي بمخي، يقول لي برا قود بوك وحلو في قضية. بابا محكوم توا 30 سنة حبس. هذاك هذاك ولد الحرام، علاه؟ الله غالب قلقت. قلقت تحط ابوك وين حبس؟ 30 سنة وهو مسكين ما اللي عمل يده لراسه، قاعد عدوبه بروحه يبيع في شوية معدنوس ونعناع. مشيت قلت لهم راه يبيع في النفه البيضاء، جا الحاكم هزه. صبريك صبر كان تفوت من نعزلك. نكمل لك شعملت زاده؟ نكمل لك ولا؟ امي مراة زواليه تعمل في الطابونه وتبيع لنا في الطابونه باش نحنا ناكلو ونكبروا وليو رجال. مشيت قلت لهم امي تبيع في التكروري، حكموا عليها 20 سنة حبس. والله ماني قلت لك عندي مرض الكذب، نكذب ياسر ونوحل العباد. ما خش قاعد ميك. ما تخافش قاعد ميك. ما تخافش. لا لا قاعد ميك. خاف مني. قاعد ميك. يا ولدي لحظة. لا لا تخوف قاعد ميك. تخوف ياسر. انا مشيت للطبيب باش نداوي، تسمع فيا؟ قلت ربي يهديني نمشي للطبيب يداويني، مشيت للطبيب. تسمع فيا سيد علي؟ مشيت للطبيب حكيت له حكايتي. تسمع فيا؟ ايه. الطبيب سمعني وقال لي توا باش نداويك. ترجع لي الحالة وقلقت، مشيت للمركز قلت لهم الطبيب هذايا يبيع في فاش يبيع؟ يقتل في العباد ويبيع فيهم قطايع. ما فهميش. دخلت في الحبس. 50 سنة حبس. يا ولا حال يا ولا حال. بالله لحظة جاني تليفون، لحظة بركة، باهي خلينا نحكي بالتليفون، لحظة بركة، ما تعملش حس، باهي. الو الو عسلامة، من غير ما تمد وذنيك، من غير ما تسقسي. الو عسلامة. اي وبحذايا الراجل هذايا نحكي له في مشاكلي، هو يسقسي تو. اي هو باش نوحلو في قضية وندخلو الحبس هو زاده. اسمعوا الحربي باش ندخلو الحبس، اي اسمعوا الحربي باش ندخلو الحبس. باش نوحلو نقولو يسرق في الساشيات من عند العباد. باش نطردو من ال marché وندخلو الحبس يا علي هذا. هيا علقت، هاي شكون وين كنا نحكيو نحنا؟ كنا ندخلو الحبس، هذا ولد القحبة. ها؟ قاعد ميك ندير امك. كل ميك. يا حاج بيك؟ كل ميك ندير. ما هو لاباس تضرب فيا، اش عملت لك؟ تحطني بالحبس. شكون قال لك؟ قاعد ميك. يا اخي سمعتني سمعتني. قاعد ميك ميك خون ميك. بيبي. يا خون ميك. بي لحظة. قاعد ميك ما دين امك. يا اخي سمعتني سمعتني انت. ايه سمعتك. كنت مد وذنيك بحذايا تسمع. حبيت نعمل لك sabotage. تعمل sabotage ميك. ميك قاعد ميك. تعمل sabotage نسبور امك. كان لحظة خلينا نهديه شوي. كان قاعد ما وعيش تقعد. باهي لحظة لحظة، توبة نصوحة، توبة توبة كلمة رجال، باش نقعد بحذاك عاق عاق كلمة رجال. كان هاي كان بابا متعارك معايا وياكل عادي، راه يتعارك معايا وياكل. شنو هذا؟ بعبوس جربوع. جربوع جربوع القعبة. ما صدقتنيش انت، ما صدقتنيش. لا. عليه ما صدقتنيش؟ شنو احوالك؟ تمالك يا اخويا؟ اي لا عاد عاد. بسم الله الرحمن الرحيم، مع شكون تحكي يا حاج؟ يا اخي مسكونة البلاصة هذه. او شيخ بابا. يا ولدي صلي على النبي، ايش فما؟ شكون؟ واحد بسع. نعم نهرب. وين نهرب؟ خبيني تحت الطاولة، خبيني وراك. شيخ بابا وين نتخبى يا حاج؟ ما حكيتلكش انا؟ لا. ثم دار في الحومه، تسمع فيا؟ ايه. ثم دار في الحومه مسكونة، الدار هذيا. ايه. قال لك مسكونة بجنون. عاد انا الدار هذيا مشيت نحكي فيها العياري الموضوع هذايا، حكيته العياري صاحبك. قال العياري انا ما نخافش من الجنون ونطلع الجنون. هزيته للدار. عاد داخل الدار العياري ويعمل هكا والبيب يطيح عليه. مسكين عملها على روحه بالخوف وبدا يعيط ووه ووه ووه. يا خسيبهم شدوه الجنون. عاد مشيت خبى ورا الباب. يا اخي جيت قطوسه قتلو بخ، هي قتلو بخ منا وهو طلع فوق السطح ويجري يعمل عبيثه عبيثه، والقطوسه خالطه وراه تخسيبه جربوع عشان وهو يجري هارب. شيخ يزي ولا ضحك. ولا حال ولا حال. شيخ من العياري قال لك توا ميت بالرعب ليلة كامل ما يرقدش. خايف يا دي طلع يخاف يسري له طاح بالخوف. يا ولا حال ولا حال. شيخ بضحك بابا كي يضحك برشا يتقلق. اذكر كان تحسوك كي توجع معته ريتها كي يضحك برشا. اذكر كان اذكر كان اذكر كان اذكر كان سيد العالم. هاي نقصد ربي سلامات. هاي مع السلامة. اوف من لحية الضغف. ايه قاعد ويك قاعد ويك، عارف على راسك. ها هاي باي باي. هاي راح ويك.